الله الرحمن الرحيم. الجائحة دائما موجودة، لازم تردوا بالكم وتعملوا الكمامة دائما، ما تحبسوش، تردوا بالكم وتغسلوا اليدين نتاعكم 10 مرات 20 30 مرة، وإذا اقتضى المرض إذا اقتضى الأمر حتى ولو 40 مرة، احنا نصل إلى 80 100 مرة في اليوم. اليوم كالعادة راح نحكي لكم قصة من قصص بعض الحالات التي تبكي القلب في حياتنا مع المرضى. اليوم نحكي لكم قصة تاع شيخ في عمره 77 سنة. بس قبل ما نحكي لكم القصة هذه أريد أن نوضح لكم على أساس تفهموني المرض اللي عند الشخص هذا. تشوفوا القلب هنا عندنا شرايين لكم تشوفوا فيها، هذه الحمراء هذه الشرايين تاجية هكذا. إذن كاين الشريان هذا تاجي الأمامي ما تسمى ليفيا، وهنا لا سيركونفلكس ولا مارجينال، هذه اللي تشوفوهم هنا لتحت الجهة السفلية. هذا يغذي ثلثين القلب، وهنا الشريان التاجي الأيمن. على كل حال تخيلوا لو يحصل انسداد هنا، هذه القطعة كلها تموت. لما يحدث مثلا انسداد هنا كل هذه القطعة تموت. بصح تخيلوا لو يحدث انسداد هنا، لأن هذا اللي كنت تشوفوا فيه يمد هذا ويمد هذا الشريان أساسي. إذا تخيلوا لو ينسد هنا مات الشخص. هذه من بين مسببات موت الفجأة، لازم تعرفوها. من فهمتوا هذا الأمر الحين رايح نحكي لكم القصة تاع هذا المريض هذا. اليوم جاء مسكين، جابوا ولاده وأب لي صديق. على كل حال كما قلت لكم 77 سنة، شيخ مسكين عاقل. ماذا يعمل؟ عملنا له القسطرة، لخصوا الشيء كل الفحوصات وعملنا له القسطرة، وجدنا الانسداد تقريبا كلي بالنسبة للشريان التاجي. الشخص هذا كانت عنده انسداد هنا، كان عنده انسداد هنا هكذا. راك تشوفوا المرور هذا مثل الشعرة. إذن الأمر خطير، قدر يتوقف القلب تاعه. لهذا الخطورة كانت عنده كبيرة. بصح هذا ما جاش هكذا، هذا خلال سنوات. إذن كان لازم واحد يعمل فحوصات كل مرة، يعمل لبوه يعمل لخوه انسي دو سويت. ولكن هذه في قضاء الله، الإنسان ما ينجمش يعرف. هذا تربى هنا، لما يجي من القلب يطلع من القلب هنا وباش يدخل لهنا تشوف لقى كلش مسدود، تفوت غير قطعة صغيرة. طيب هنا الانسداد كان هنا عنده، إذن قادر يتوفى في أي وقت. إذن كنا تقريبا نهاية جانفي، إذن برمجناه يعني فبراير، برمجناه حوالي 23 24 فبراير. قلنا له تحضر نفسك، يعني كان لازم الإنسان يحضر نفسه يعني بسيكولوجيا هو وولاده. جاني الولد تاعو قال لي طيب لو نعملوا له دعامة إلى آخره. قلت له أنا ما عنديش مشكلة، إذا تستطيع من يعمل لك دعامة روح يعمل لك دعامة. ولكن الزملاء في جهة أخرى شافوا السيدي، ولا واحد تجرأ قال نستطيع نعمل الدعامة. إذن بقات العملية مفروضة عليه. قال لي والنتيجة؟ قلت له شوف حالة صعبة وإحنا متخوفين يموت في وسط العملية، يعني لازم تقبل هذه الحادثة إذا توفاه الله سبحانه وتعالى في وقت العملية، لأن إحنا لازم ننزلوا الضغط وهو لازم له ضغط على أساس تكون تروية بالنسبة للقلب. على كل حال فهمته على حسب باش يفهمني، ما نتكلمش لغة طبية كاملة، بصح وضحت له بأن فيه خطورة. قال لي كم الخطورة؟ قلت له ما نجمش نقول لك، يعني على كل حال بين 20 30%. قال لي كون ما نعملوش عملية. قلت له بإمكانك أنت حر ما تعملوش عملية، بصح ينجم 70% 80% يقدر يدير لك سكتة قلبية برا. قلت له شوف أنا نقول لك ماذا يحدث وأنت إذا تخمم، حتى وإن كان صديق وصديق عزيز يعني، بصح كان لازم نخبروا بالمشاكل. المريض احنا ما نحكولوش بزاف المرض تاعو والمشاكل اللي عند القلب تاعو، ما نحكولوش. ولكن العائلة أنا مضطر أنني نحكي لهم كل شيء، يعني كل السلبيات لازم نحكيها، لما تكون الإيجابيات مرحبا بها. على كل حال قلنا نديروه 23 25 فبراير إلى آخره. ولكن بقى هذا المريض في بالي
الصوره تاع القسطره، الانسداد اللي كان موجود في الشريان التاجي نتاعو. يعني نقول لكم صدقوني يا جماعه، فيها يعني مرور الابره فقط، تغذيه تاع قلب كامل. مانيش عارف كيفاش كان عايش يعني. على كل حال استمرينا. من بعد قلت انا في بدايه فبراير قلت انا نقدم له العمليه، لان كانوا مرضى كثيرين. وقلت انا معليش، اني خايف يموت 23 25 في الشهر. اذا قدمته كان يوم 6 7 فبراير اذا اتذكر. على كل حال كان يوم الثلاثاء ولا الاربعاء، قلت له يوم الخميس جيب بوك باش هكذا نعملوا له عمليه يوم الجمعه. الخميس ما جاش. ماذا يعمل؟ جابه يوم الجمعه الصباح. اني متذكر ذلك اليوم جاء مسكين لابس الكوستيم تاعو، وني متذكر النظارات تاعو مسكين دايرهم هنايا في الحزام تاعو، وكان فرحان، كان قابل العمليه مسكين، كان قابل. ماذا يحصل؟ طلعناه باش يدخلوه. كانت بنتي وحده في الريانيماسيون، وكانت بنتي واحده اخرى كانت تشوف في جناح الاستشفاء. على كل حال لما دخل كان السرير وجيد، كانت العياده مليئه بالمرضى. اذا دخلناه اولا في الريانيماسيون، اعطينا له سرير، وكانوا الجماعه يشتغلون. كان جماعه الصف يعني فريق يشتغل في القسطره وفريق يشتغل في جراحه القلب، باش تعرف بلي كانت كتله كبيره من الاطباء موجودين هنا. شوف دخل للسرير تاعو، مجرد قعد في السرير توقف القلب تاعو. جينا كل شيء، جاو اطباء الانعاش، جينا بكل احنا الفرق اللي كانوا في القسطره، ودرنا لا ريانيماسيون لمده 45 دقيقه. 45 دقيقه لم نستطيع. وكان معنا واحد صديق ايضا يسموه بروفيسور إيريك كروزا، هو كان من غرونوبل وكان يشتغل معنا. هو بروحه قال لي احنا هذو ولا واحد ينجو عندنا منهم. قلت له احنا على كل حال نحاول، ما نجموش نعرفوا قضاء الله الى اخره، هو كذلك كان الامر. ولكن درنا المساج، ولكن في النهايه ما شدش 45 دقيقه وتوفاه الله سبحانه وتعالى. جا ولده مسكين، يعني لاسين اللي تشوفوها، يبكي ويقول خبروني وقالوا لي باللي رايح يموت مسكين، ولكن ما كانش حل. راك تشوف قبل ما نعمل العمليه احنا خايفين يموت لنا في وقت العمليه. شوف مجرد جلس في الكرسي تاعو توفاه الله سبحانه وتعالى. العبره من كل هذا على كل حال، انا يعني كحياتنا الشخصيه كاطباء الى اخره، انا بناتي كانوا موجودين والزملاء. بناتي تقريبا انصدموا لأول مرة كانوا يشوفوا حالة تاع وفاة أمامهم في هذه الصورة. صدقوني يا جماعة، لمدة حوالي قريب 15 يوم وأولادي مساكين في البكاء. أول صورة في عيونهم. احنا أيضا كنا مجروحين مثل كل حالات لما يموت لنا واحد، لأن حالات خاصة. وإن كان راك تشوف ما مات لا في العملية لا في الريانيماسيون لا والو، مجرد جا مسكين جلس فوق كرسي، جاي يحضر اشياء ودار السكتة القلبيه نتاعو. العبره من جديد اللي نتكلم ان قصه طاعه الاباء هذو. كنت تشوف اولاده، شوف واقفين معاه حرص، يعني حارسين مع ابوهم، البنات حارسين، الابناء حارسين وواقفين. ولكن العبره الثانيه اننا شوف كم من سنه ما فوتش، اول مره يفوت. ومن بعد برمجناه يوم 23 فبراير، قلنا تيا غادي نقدموه على اساس نقدروا ننجوا هذا الشخص هذا، واحنا متخوفين انه يموت في وقت العمليه. بصح يوم جاء وقدمنا له العمليه رغم التقديم تاع العمليه هذه، البرنامج هذا، ولكن ما لحقش حتى العمليه مسكين، وتوفاه الله سبحانه وتعالى على السرير. لهذا نقول دائما ان الاجل بيد الله سبحانه وتعالى، واحنا كما قال نعالجوا غير اللي عمره طويله. بصح نطلبكم ايضا يا جماعه تكون عبره ان الانسان ما يخليش الامور تتاخر ويجي ويعقب، ولكن اي حاجه تعملوها مسجله في القضاء، ان الانسان يعمل ما به في وسعه ويقدم ما يستطيع، ويبقى الاجل بيد الله سبحانه وتعالى. والى قصه اخرى ان شاء الله، وبارك الله فيكم.